في هاد ال caméra cachée راح نختبروا الصبر الجزائريين ونشوفوا les réactions ديالهم كي نديو لهم الهواتف ديالهم. خويا s'il vous plaît، تعيش خويا، عندك les unités؟ ايه عندي. تقدر تعطيني نعيط parce que بحر لي تليفوني وانا ماشي منا. معليش اسمح لي. السلام عليكم خويا s'il vous plaît، عندك les unités؟ كاين les unités، تعيطي. ايه تبحر لي تليفوني معليش. condition عيطي بالماسك. ايه pas de souci. ها هي صح. باش نعيط لدارنا يجيو يدوني، ما عرفتش انا هنا وين كاين taxiphone et tout. صح. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا، في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. راني درت الماسك. معليش اختي الله يحفظك. les arrêts باش نروح ل Alger. لنا قلت لي هكا. D'accord، صحة تعيش. Pardon، كيفاش؟ تليفوني. شنو تليفون؟ انت دوكا unité تعيطي تليفونك تبحر لك ولا معليش؟ كيفاش عطيتني نعيط؟ انا عطيتك ايه. خويا راح الله يهديك. كملتي اختي حكيتي؟ Pardon؟ تليفون. شنو تليفون؟ شنو هذا ما عطيتك تليفون درتي unité. كيف الله يهديك؟ تليفوني اختي. خويا ça va pas، استنى استنى استنى. انا تليفون. كيف تعطيني صاكي؟ عيب عيب، تفتح تطلع عطيني. عطيتني خويا. تليفون سبحان خويا الله. خويا بلا. عطيت لك تليفون شنو هي؟ تليفوني مش خويا عطيني صاك، ما تخلينيش نعيط la police. Ça va pas خويا، ما نروح la police اختي. واش بيك خويا؟ حضرني، عطيني صاك خويا. Ça va pas، افتح صاك افتح شوف. واش من تليفون عطيتني الله يهديك؟ واش من تليفون؟ كيفاش عطيتني تليفون؟ دوكا تليفون تعيطي تليفونك اختي. ما تعيطش عليا، انا برا خويا ياك، ما تعيطش عليا. En plus انا ماشي مدير، نحي يدك بالك. كيف نحي يدك؟ هذه انت مريضه ولا؟ خويا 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 بعقلك بعقلك بعقلك. تليفون روحي جيبي البياري، جيبي سائقه، جيبيهم كاع، انا يسموني دي تليفون. تليفوني دوكا عطيتك. شوف شوف دورت كاع الناس بيك، شوف شوف. كيف الناس دخلني في الناس الله يساعدك. اختي تليفوني انا عطيتك unité تعيطي. انت عطيتني unité؟ ايه انت بركا قلتي لي كيف تخوفي فينا ولا؟ ما تفتحش الصاك عيب، انت سراح. كيف ما نفتحش الصاك؟ تليفون او تليفونك درتي لي قلبه. عندي تليفون ممكن. اروح لهنا خويا وانك رايح. نحي يدك نضربك ب 36 كيف ما تبان. استنى استنى كيفاش تسرق؟ عطيني اي عطيني تليفوني، عطيني تليفوني. ما عطيتنيش خويا، ما عطيتنيش، ما تخلينيش نعيط la police. عيطي la police. ما تخلينيش نعيط la police. عيطي la police دوكا. عطيني تليفوني. واش بيك تحقر؟ تحقر مراة، تحقر مراة يا خويا. انا نعرف تعلم بيا ناس ملاح وكرامة. ناس ملاح وكرامة ماشي هكا اختي. خويا استنى استنى. ماشي نضحك اختي، ماشي هكا. عطيتك تليفون و déjà تليفوني ماشي غير تليفون. Mais ça va pas خويا، mais ça عطيني تليفوني خويا. Ça va pas، تبلا وحده برانيه. تليفوني انا عطيتك unité تعيطي تليفونك. معليش عطيني تليفوني، عطيني تليفوني. انا قلت ما يرحم بابك رانا كبار، ما خلينيش نهضر. عطيني تليفوني خويا، عيب واش راك دير؟ عيب. تليفوني اختي، عطيني تليفوني وتحبي نروحو نروحو. خويا استنى دقيقة. ما تهضريش معايا سبحان الله. ايوا خلاص استنى حبس دقيقة خويا. Mais ça va pas خويا، مهبول. مهبول مهبول. عطيني قلت لي عطيني تليفون unité. ما قلتلكش خويا عاود تليفوني، عندي les unités ولاباس بيا، انا مانيش عايز حق تليفونك. شو هكذا الهضرة ولات؟ آه. كنت تليفوني تبحر وبدا. ما تبحرليش، كيفاش تبحروا تليفوني؟ عطي تليفوني اختي، عطيني تليفوني خليني نروح، راني خدام من 30. خويا ça va pas. مانيش ça va خويا، ما تخلينيش ندور عليك الناس. دوري الناس كاع يعرفوني. واش بيه؟ تحبي وين تحبي نروح معاك نروح معاك. عطيني ما تعطينيش تليفوني، عطيني تليفوني خويا. ما تديش تليفونك اختي، عطيني تليفوني. Ça va pas خويا، مهبول. Ça va pas. او لا لا اي خويا عطيني تليفوني. دقيقة دقيقة. استنى خويا كمان ما حبس. هكذا في ساعة سينما ما كاينش. خلاص خلاص خويا خلاص، هاك شاركت معنا في caméra cachée. خلاص عطيني عطيني. دوك نجيبو تليفون. خلاص اروح لهنا اروح. خويا دير لها هكذا، قول لهم صحة فطوركم. صحة فطوركم ان شاء الله في رمضان. يعطيك الصحة. ميرسي. صحيت ميرسي. هاي ليك. هاي. يحفظكم، صح فطوركم، صح. صح. الله يسترك. استنى تليفون. الله يحفظك. تما درتوا لي هذه في هذه. تليفوني هذا صاحبي. C'est bon اخي، الله يحفظك. هاي، السلام عليكم. ديك الساعة. ما فيها دراهم ولا ما فيها؟ ما فيهاش.